أكلة كتير طيبة من المطبخ الشامي، شتوية بامتياز. لحتى نعرف كيف الوصفة بتتحضر خلونا سوا نتابع الفيديو. بس قبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا تدعموني ب like لتوصلكم وصفاتي باستمرار. طنجرة بدنا نحط معلقة سمنة ونضيف عليها اللحمة ونقلب اللحمة كتير منيح لحتى يتغير لونها. بدنا نحط للحمة رشة فلفل أسود. وبس تغير معنا لون اللحمة بدنا نضيف بصلة ونقلب هاي البصلة لتدبل شوي. بدنا نحط حوالي 3 أكواب مي عم تغلي فوق اللحمة والبصل، وراح نضيف كوب عدس بني فوق المي والبصل واللحمة ونغطي الطنجرة لحد ما يستوي معنا العدس. وبس استوى العدس معنا رح نرفع الغطاء عن الطنجرة ونحط كاسة ونص معكرونة، أي نوع معكرونة بتحبوه، بس هي المعكرونة أطيب شي مع هي الأكلة. بنحرك المعكرونة حتى ما تلزق ببعضها، وبدنا